سلام يا عز، سلام يا عز، سلام يا عز، سلام يا عز، سلام يا عز وظلام سكن جدة، يا معجب بشعري ويا عاشق أبيات. لو قال عطني سمي يا أبوك ما رده، هذه حقيقة ترى ما هي مروات. سلام يا عز وظلام سكن جدة، يا معجب بشعري ويا عاشق أبيات. لو قال عطني سمي يا أبوك ما رده، هذه حقيقة ترى ما هي مروات. ثلاث مرات أسوق العذر وترده، ما هي عوايدك تتجاهل الرسالات. والشي لا زاد حده ينقلب ضده، وعندي ما تجهل معزتك أنت بالذات. ثلاث مرات أسوق العذر وترده، ما هي عوايدك تتجاهل الرسالات. والشي لا زاد حده ينقلب ضده، وعندي ما تجهل معزتك أنت بالذات. ماني بعزن لا قولك تحسده، هل فيك واقول ما فاتت برمات. لكن ما في شي يوزم الصده، غلطة من المطبعة لا بدها تاتي. ماني بعزن لا قولك تحسده، هل فيك واقول ما فاتت برمات. لكن ما في شي يوزم الصده، غلطة من المطبعة لا بدها تاتي. ترى يعدك خوي حازة الشدة، ومن ولا بنهي الموضوع سكات. لا نب منكر معاريف قبل مدة، نكر المعاريف ما هو من حركات. ترى يعدك خوي حازة الشدة، ومن ولا بنهي الموضوع سكات. لا نب منكر معاريف قبل مدة، نكر المعاريف ما هو من حركات. واللي يعذر بخويه لعن ابو خده، جعلك موفق وبلغكم تحيات. ما دام جدر الغلا جاه الهوى هده، الله يعوض علي في بلكاتي.